جلست جلست والخوف بعينيها تتأمل فنجان المقلوب. قالت يا ولدي لا تحزن، قالت يا ولدي لا تحزن، فالحب عليك هو المكتوب يا ولدي، الحب عليك هو المكتوب يا ولدي يا بحياتك يا ولد امرأة عيناها سبحان المعبود، فهو مرسوم كالعنقود، ضحكتها أنغام وورود، والشعر الغجري المكنون يسافر في كل الدنيا. قد تعظم امرأة يا ولدي يهوى الدنيا. لكن سماءك ممطرة وطريقك مسدود مسدود، فحبيبة قلبك يا ولدي نائمة في قصر مرصود، من يدخل حجرتها؟ من يطلب يدها؟ من يدنو من سور حديقتها؟ من حاول فك ضفائرها؟ من حاول فك ضفائرها؟ يا ولدي مفقود مفقود.